طيب فإذا قال قائل إذا صححتم استثناء الحمل ثم خرج ميتا ما على شيء، ما على المشتري شيء إلا إذا مات بسبب منه. إذا مات بسبب منه فعليه الضمان، لكن إذا مات بدون سبب منه فلا ضمان عليه، لأن المشتري ما أخذ عوضا عنه حتى نقول يجب أن يضمنه. المشتري لما استثنى حملها البائع ينقص الثمن ولا ما ينقص؟ ينقص الثمن، فلا يمكن أن نضمن المشتري شيئا لم يلتزم به، اللهم إلا إذا كان هو السبب.